اخواني، اخواتي، احبائي، اعزائي، اولا وقبل كل شيء مرحبا بكم. ستريميت يومين، جبت عليه شي نحل ديال 20 عام، العين ديال شي 7 سنين بعدا على الاقل. السوالت كما قلت لكم تا هو ما رحمناش ما رحمناش. طلع لي في واحد stream تيقول كنهضر انا وانا نقول وهذا الشيء اصاحبي وطوطو، راه هادشي اللي كدير نتايا ما محتاجش لانك تخدم ديما هاد الدراما ولا هاد المضاربة ولا هاد كذا باش تبروموطي المزيكا ديالك. راه كدير مزيكا، عندك فلوس، عندك معارف، خدم les techniques ديال ال roll out، تجيب لنا شي تكنيك جديده، شي قالب جديد، باش بنادم يبغي يشري الالبوم ديالك ولا يبغي يتفرج فيه ولا يبغي يتصنت ليه ولا داك الفيلم كامل. دير شي حاجة بلاص ما انك تبقى تنوض في الصداعات بحال هكا مع الدراري وكذا، راه ما عندنا ما نديرو بهادشي. وانا تنقول هادشي، السؤال تاش قال: وانت اصلا كيفاش كدير هادشي باش تبروموطي مزيكا؟ شكون قال لك صاحبي؟ شكون قال لك؟ حشمت نقول لك الاخرى. شكون قال لك؟ شكون قال لك اخويا؟ داكشي كنقول انا ما فيكش، داكشي تنقول عايش وعادي، حياتي هذيك سنبارطاجيها، كنستريمي. ما بغيتيني نزبط قبتي، اش غادي ندير في هاد ال stream هذا؟ نشعلو ونبقى نتفرج فيك؟ انت راه هادشي اللي كندير انا في حياتي، كندوي مع الناس. عباد الله، تسطيت ولا مالك؟ حياتي ديك تنعاودها عادي، كنعاودها واحد الوقيته باش نوضحوا واحد الامور. علاش غيتناكو شي امهات غدا؟ نوضحوا واحد الامور، نوضحوهم يكونوا مزيانين واضحين. بنادم فيه التقحبين في وسط من ال domaine، فيه الهضرة خايبه، واحد الهضرة مزياناش. وانا واحد الوقيته فيك بعدت، بقيت بوحدي، ما كاينش نبقى نشكي على حمان، نبقى نشكي، ماشي قحبه. غنجي نهضر نقول اللي كاين قدام عباد الله، ما كنحشمش، ما كنخافش، وبين ليا سالات الهضره. تا صاحبي، واش حنا كاع معولنا على الدراما؟ كون بغيت الدراما كنت ملاير فاش كنت مازال ما كتعرفش connexion فين كاينه. تخربق اصاحبي. عاوتاني الواحد يضرب وقياس، يعرف فين كيهضر. حنا راه ماشي ما جايين ساعة حتى ولد القحبه، ومزيكا غتخرج، الله يجعل الزنبو بنادم ما يمزكش ليها. يلاه تقودوا كاع، الله يتوب عليك عشيري. هادشي صافي، حنا سالينا هادشي، خدامين السعي وراء هادشي. انا كنقول كنتشرشم البارح اصاحبي، الموت كاين وانت جابتنا صاحبي، جابتنا كتقدد لنا في دارنا اصاحبي. مزيكا غتخرج غدا، الله يجعل بهم ما يتمزق حتى واحد. ما اش قلت لكم انا؟ لا باقي تعقلوا، قلت لكم غدا يخرج track، ما تسنطوش ليه. Track مصيفط لي هذاك، envoyé par message، envoyé راك اوبو ماك زات فات باطل. هادي هناك سمعت، انا ما بغيت حتى واحد يسمع. تخربيق اصاحبي. وزعما انا دابا وشوف دابا انت هادشي دابا اللي طاري راه طرا هذه 3 سنين، عاود عاود تجبد هذيك الهضرة اللي جابد، دوك les références، دوك الفيديوهات ديالي، دوك اللايفات، دوك اللعيبات. 3 سنين هادي باش طرا ولا عامين ونص. Donc واش انا اللي غادي كنقلب على داك الشيء باش نجبدو؟ انا صافي ساليت من داك الشيء. دابا مزيكا، اش قال هو معاك؟ مزيكا نسبك في مزيكا، سالات الهضره. Donc انت اللي غادي تقلب 3 سنين هادي وكتقول لي انا كندير داك الشيء. شو مالك اصاحبي؟ خدم عقلك الصاط، عرف شنو كدير. انا حب لجميع الناس، واني داك اللعيبة ديال انك over سمارتي شي واحد، راه هي علاش كنتخارى مع بنادم نيت. راه كاملين مكلخين بلا ما قدروا فيها اذكياء، راه حنا كاملين مكلخين. صافي بقى دير انا ديك مناك، انا غادي نبان مريقل عليك في الهضره، ما كنحتاجوش لداك الشيء، حنايا ماشي قد داك الشيء. والزطم ما تفط الدراري. فهموني فهموني الاخوان فهموني. واحد ما نتبعش معاك الفيلم، انت الفيلم طاري 3 سنين هادي باش طاري ولا 4 سنين ولا باش طاري الفيلم ودويتي فيه، وفعلا دويت فيه، لانه بنادم واحد الوقيته ولا كيستغل كذوب، ولا هو كيستغل كذوب لجيتو. نجيكم من الاخر، ومازال ما عمري مازال ما غنجبدش داك المشكل الحقيقي حتى نهار تجرأ يديروا شي لعيبات و كيجبد المشكل اللي عنده. وعرفتي نتوما المغرب، ماشي المغرب، العالم ما كيرحمش. وانا كان عندي مشكل اخر، مشكل اخر كان عندي كبير يا نمي كبير، لو انه نجهر به غادي بدا يقول لك وا كيفاش كيوس كتسيرمونطي هذا النوع ديال المشاكل. دامبيل سيريان يتوب عليك. زاكا زاكا مقود السمية صراحة ديال الصابس، سمعتيني؟ Donc هذاك المشكل اللي انا عندي كنت عشت en parallèle مع داكشي اللي كنطرا معاه، ما يمكنش اصاحبي. راه لا اله الا الله محمد رسول الله، باش تخرج منه تكون مقود باش تسرفايفي. Donc حنا فتنا المشكل كما قلت لكم، انا عندي مضارب مع مطارق اخرين، جاي مبعد على بنادم، وبنادم شنو لقى ديك الساعه؟ دوك الرعاوين، راك عارفين دوك الرعاوين. كاين واحد الحوت كيمشي، الحوت كبير كيعوم، وديما كيعوم واحد الحويتات كيبقاو يعوموا حداه. كيكون شي حوت هكا غليظ كيلصقوا فيه شي حويتات كذا، كيسلكهم هما، فهمتي؟ يعيشوها بالشراب بالخرا، داكشي اللي كياكلوه كيلو عدي شي كيعيشوا به، عرفتيهم؟ ملي كتكون نتايا هما عارفين كيفاش كتسوى، ولكن كيشوفوا انك مشيتي بعدتي وجيتي surtout لهاد التمراق ولا تغازول، اش كيبان لهم؟ غتربي الراسطا وتمشي تشوي الجوانات وغتولي هيبي، وانت صافي مسكين هربتي، ما قديتش على المسؤوليه، ما قديتش على كازا ال game زبي. I'm gonna fuck all of y'all niggas. زبي. I have more energy now. زبي. طلقوهاش على بنادم، كلكم كنعرفكم كتعرفوني يا سباين. تخربيق. عاد ما لقاو الفجوات بداو كيتلصقوا، بداو كيديروا في هذيك اللعبة ديال خونا بحال هرب ضعاف. بلاتي بلاتي. فرقع كيدير. وفي هاد البصاله واش تحيد رجل وفمي وابنيك كبير. راك مزروط. زطم مطفط. فهمتيني؟ donc ديك الوقيته ملي لقاو الدراري ديك ال plan ديال انه راه بنادم بحال انسحب وسكت واحد الوقيته، عقلت وكنت درت واحد العام سقلت وما عارفينش على الساكت. انا ما ساكتش على المشكل ديالي مع خونا، حيت المشكل ديالي مع خونا خارج نجبدو تخراو بالضحك. انا ساكت على حاجة اخرى طاري لي في حياتي كبيرة وساقل عليها، خصني نضرب الطم في المغرب ولا غنقودها سالينا. donc ضربت الطم، سكت، ضربت الطم. message لواحد الناس اخرين باش نتفاهموا على واحد الحوايج اخرين. صعيب عليكم وصعيب عليا حتى انا نتقبلهم بزاف باش فهمتوا. donc من طرا داك الشيء هذيك التلبيده اللي لبت استغلوا الفرصة هما باش يتعنتروا. donc ولاو بحال قلتي ولا كيبان بحال الا انا اللي كنت كنستافد من السنور. fake fucking informations. fake news. بزاف. اي واحد قريب عارف شنو كان طاري. وتنعاود نقول انا كنسمع كيقولوا كان كيقول كيكتب السنور. ما كنتش كنكتب السنور، انا كنكتب السنور، ما قلتهاش هذه كنكتب السنور، ما قلتهاش بروسك. قالوها الناس اللي كانوا في ال domaine اللي قالوها، ما قلتهاش انا. انا كتبت السنور كلشي ولا زبي، ما قلتش ديك الهضرة. كتبت كلشي. انتم كتشوفوا شنو الفرق بعين امكم المجردة. كتشوفوا واحد الانسان وواحد الانسان اخر وصافي. حيت داك الانسان كان كيدير موسيقى قبل، ولكن كانوا كيجيو عند روابا كيسمعوا ليه وتيقولوا داك الدري عنده الفلوس كيدير مزيكا، فهمتي؟ ما كيتسوقوش ليه. صافي حنا عطينا واحد les codes اللي ما عندوش هو باش يدير مزيكا تخدم سالينا. وهاد اللعيبة دي عارفين الناس اللي خدامين في ال domaine، اللي واحد الكيز اللي قلاوي اللي قلبت لقيتهم signature، القلاوي لقيتهم صعاب الا ما soit يكونوا عندك de base ولا ما يكونوش عندك. وهذا ال profil ديالي انايا كون كانت عندنا une industrie كبيرة في المغرب راه كاين، راه كيخدم في les labels، كيجيبوا ليه واحد l'artiste كيشدو كيقاد كيكون l'artiste فيه هو كيغني صوتو زوين كذا كيعرف يدير واحد اللعيبات، ولكن كيخصو واحد l'encadrement باش يدخل في السوق. واش انت غتجي انت كترابي بعض شنو غتجي للمغرب تبقى تقول لنا bling bling bitch money قلاوي غدير شي خريه؟ وخص تدوي على بنادم في داكشي اللي كيقاس بنادم، راه حاجة باينة. واخا نخليو ال track كامل عياقه، ولكن نجيو ال refrain ونخدموا فيه واحد اللعيبات ونديرو نزيدو نبدلوا هذه الكلمة، لا قول هذه الكلمة قديمة عندها علاقة بالثقافة المغربية، واحد اللعيبات راكم عارفين. ما تبقاوش تكلخوا، ما تبقاوش تدلحوا البنادم اللي كيبقى يهضر بزاف، زعما اللي كيبقى يهضر في الغاوي. انا كنقول لكم اللي كاين، انا مول المعلومة ولا المعني بالامر وانا عارف شنو اللي كاين. ولا كان كيدوي شي واحد يكون شي واحد اللي كان معانا، ما يدويش واحد ما كانش معانا جايب اخبار à gauche à droite. دوي واحد كان معانا في ال domaine، كان معانا في الكليكه، عارف شنو تيقول. ما قدوش يدويو هادو، كيقدو يدويو غير يمرقوا. قول شو هادوك كانوا معنا في الكليكه تيدويو. ما يقدروش، ما يقدروش. راه داكشي باين الدراري، باين باين، وكيبان لكم دابا كاع، كيبان لكم ال retour دابا، كيبان لكم اشنو كاين اشنو. حتى الا بغيتي تعاود دير داك اللعيبة راه خاص ترجع لدوك القوانين، لانه قانون هذا هكا داير. واش انا غادي نخرج الزنقة دابا؟ اللي نفرض انا غنخرج الزنقة عندي بوغاتي ياك، غادي نخرج الزنقة غادي يبان لي واحد السيد غادي نقول ليه انا كنعرف غير الفلوس وال money وال bitches وكنلعب القمار بمليار وكذا وسميتو، غيقول لك fuck you انت وحياتك ازبي، راه حنا شبعانين مشاكل. اما الا نزلت من البوغاتي وقلت ليه كي غادي مع الوقت حبيبي، ياك الامور مزيانه، كي درتو الشتا كي محركة، غادي يقول لك خينا مقود وغيولي كنبان ليه كبير. مش بغيت نقول لكم، حيت انا مشيت دويت معاه في واحد الحاجة commune كيعاني منها ولا كيعيشها المجتمع كامل، ماشي دويت معاه انا في واحد اللعيبة اللي خصني نمشي ندويها في موناكو، جاي كندوي فيها في بير جديد. donc خدموا عقلكم، عرفوا فين انا كنت خدام. كنت خدام في واحد تويشيه مع بنادم سالينا، هي المهمة، هي ال clé اللي كتقلب ما بين انك تكون niche لانك تكون mainstream بالرجوله. donc صافي هضره دا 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 با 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 غدا الترصيط، وماشي غير غدا، بقى ديما نمطمط فيه، لانه بنادم وتاش إيه فيدا زبي ولا كتخربق اصاحبي، كتكذب كتكذب، علاش كتكذب؟ علاش؟ قول شي حاجة، هضر، بين لنا شي حاجة حقيقية. هذوك كذوب ودوك. التعنتير داك داير فيها مول البالون، سير تقود، ما فاتش عليك ال train عشيري. الا ما récupéré تيش وما خدمتيش عقلك واحد شويه، راه غتقود على كرك، غتبقى ذكريات. المهم ما علينا، ما درتش كاع انا هادشي في story. دخلوا لنا شويه، نعاود لكم اش طرا في الكسيده. خلينا من هذا وجه القنبوله. نقول لي كاين بنادم شويه، دخل بنادم شويه. كاين 1330. بارك علينا، حنا ما بغينا نزيدو شي story، نديرو story. Holy shit. دابا الشيكو جدو معانا سميتو سوالت، والله واخا تنقول ليه كون جا قال لي اشنو وقع باش يقدر enrichir شوية داك الشيء بالحقائق، اما باش تبقى يضرب غير في الخوا. انا j'ai rien contre la personne en elle-même، غير هو انت كدير مزيان، انت كدير داك الشيء ديال كتنقل الاحداث وكذا وسميتو مزيان، ملي كتمشي تنبش في شي حاجة قديمة سول شنو كان طاري. و surtout انا عارفني كن streamer وعارفني كنهضر وعارفني، فاتوقع انا وياك كتبان شي conversation، ما عمرني ما نرد لك شي حاجة في وجهك، زعما ما درتي معايا حتى عيب. تهضر معايا نهضر معاك، تقول لي تسولني نجاوبك، ما عنديش غرام المشكل، ما عندي ما نخبي. وكنعاودها، انا انسان كيف كل نهار قد يموت. نساو عليا داك التخربيق اللي كتعرفو، نساوه نساوه، مهني، كنعس، كنحط راسي كنعس مهني ومهني. واش فهمتوا؟ مهني. هاد الروينه اللي درت في حياتي كاملة باش جيت هنايا وباغي نقاد واحد الافلام غير باش نكون مهني. Donc هذيك الهضرة ديال انا من كري خايف علاش انا مهني؟ بغيت السيمو live، بغيت ال live دان بيلزيريان. الدراري راه تلاقيت دان بيلزيريان بعدا، نلوحو شي story نحركوها شويه. تحياتي لكم كاملين واحد واحد، الشاطر ونوح، خلينا من داك التخربيق. دان بيلزيريان، بغيت السيمو live، بغيت ال live، فين تليفوني؟ Cash, cash, cash.